ورحمة الله وبركاته. معنا الشاعر الكبير الدكتور محمد كريم راح يلقي قصيدة لأول مرة باللغة العربية في ليلة القدر. تفضل يا دكتور محمد كريم. شكرا جزاك الله خير. يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل قد أنزل القرآن في ليلة القدر في ليلة العام ليلة العام أوضح كل البرهان في ليلة القدر في ليلة العام ليلة العام والليل ليل والليل ليل ليل والليل خير من ألف شهر كما قال الله. تم الإحسان لصاحب الإيمان في ليلة القدر في ليلة القدر. ما شاء الله ليلة أبحث الليل في آخر ليالي شهر رمضان. أرجوك عدم النسيان في ليلة القدر في ليلة القدر وليل أنت مثل البئر الرحمة والبركة والغفران. آتيني كوبا عطشان في ليلة القدر ليلة القدر ليلة القدر. يجب أن تحاول كل مسلم تحاول لرضوان الرحمن في ليلة القدر في ليلة العام. شهر رمضان وردة من ورود الجنة رائحتها والريحان في ليلة القدر في ليلة العام. شهر رمضان مثل تاج الكل الشهور مثل تاج الكل الشهور وللتاج يوجد مرجان في ليلة القدر في ليلة القدر. والملائكة تنزل على الأرض في هذه الليلة في هذه الليلة والسلام حتى الأذان في ليلة القدر في ليلة القدر. أبحث الليل في آخر ليالي شهر رمضان. أرجوك عدم النسيان في ليلة القدر في ليلة القدر. يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليلة القدر يا ليلة العام. توجد ليلة العديم المثل فقد في الإسلام قاصرة باقي الأديان في ليلة القدر في ليلة العام. شهر رمضان وردة من ورود الجنة رائحتها والريحان في ليلة القدر في ليلة القدر. شكرا للجميع وانا ابغى اعطيكم هدية شوي. جزاك الله خير يا دكتور، جزاك الله خير. الله يكتب لك الاجر يا شيخ في الايام الفضيلة هذه. الله يوفقك. هذه جوائز الدكتور ما شاء الله تبارك الله يقدمها. جزاك الله خير. واستاذ منصور جزاك الله خير يا دكتور، جزاك الله خير، جزاك الله خير، جزاك الله خير. لازم نصور. جزاك الله خير. تعال وصل خلينا امسك الجوال طيب. تعال يا صاحبي بسرعة هذا الشيء. جزاك الله خير يا دكتور، جزاك الله خير في اليوم الفضيل هذا في ليلة القدر. هذه جوائز قدمها الدكتور، الله يجزاه الخير. الله يجزاك خير يا دكتور.